كلها تشتغل، ماكو واحد عطل عمل، اللي يريد يشتغل يلقى شغل. السوريين جاي يشتغلون 15 و13 الف، 14 ساعه، 14 ساعه، 15 الف. خلي يكمل مثل ما سمعتك استاذ. هو الحق يظل حق، هو ما له علاقة لا سوري ولا بس ولا لانه هو مو ولد عمي، بس هو الحق يظل حق مو حق. يشتغل 12 ساعة ب 15,000، العراقي لاحق على 15,000، العراق روح اشتغل هذا كباب فالح 12 ساعة يريد عامل 20,000 يوميته. هاي الشباب تقدر تروح تشتغل، ما حد واقف بوجههم. تعيينات اكو. يعني الشعب الوحيد العراقي تعداده 46 مليون، ايش قد المتعينين بالعراق؟ 4 مليون موظف عندنا بالعراق، تعيينات اكو، رواتب اكو، كل شيء اكو بالعراق، كل شيء اكو بالعراق، ليش ماكو تعيينات بالعراق؟ ب 2024، ب 2024 500 الف درجه وظيفية طلقت الحكومه، صح لو مو صح؟ 500 الف درجه وظيفيه، شو يريد الشاب؟ تعيين اكو، سلف اكو، قروض اكو، هاي المطاعم كلها تريد عمال، شو يريد الشاب بالعراق؟ بس شو الشاب ما يريد يشتغل؟ سلف اكو؟ كل شيء اكو. سلف اكو؟ مبادرة رياده طلقتها الحكومة العراقية وهواي شباب استلمت. تعيينات اكو؟ اكو تعيينات. موجودة؟ هاي هسه ما موجوده، جاي تطلق الحكومة وتوقف الحكومه، شو تصير؟ كل بلد يمر بظروف، سواء ما ظروف اقتصادية امنيه، البلد مر بظروف ما اقتصادية وامنيه وجاي تتصلح شوي شوي، الشعب العراقي يريد ينام على التاب، يريد يجي الراتب الباب بيته، ماكو هيك، بكل دول العالم ماكو هيك. كل دول العالم بها نسبه بطاله، كل دول العالم بها نسبة بطالة، صح ولا مو صح؟ الخليج بها نسبة بطالة، أمريكا بها نسبة بطالة، روسيا بها نسبة بطالة، هاي يعني هو لا شهادة، لا عنده صنعة، لا عنده، يريد لك تعيين ويريد لك راتب ويريد لك يجي هو نايم، ماكو هيج منطق. دقيقة هسه احنا انا دائما اقول لا دقيقة، انا دائما اسمع، لا ما يخالف، خليك ما بيها شيء، ما بيها شيء، رايي تعال تعال تعال، بس كاميرا هنا، تعال. تقول شغلك وين الشغل؟ ظال هاي محلات. هسه رمضان جلست شهر كامل، شهر كامل شغل ماكو، ثلاث ارباع القهوة عدلت. اما من الداخل ثلاث ارباع القهوة عدلت. شلون غير يوفر وسائل عمل على الشباب؟ اني رجال امية، صاحب قهوة، اي صاحب قهوة، هسه القهوة عدلت. انا صاحب قهوة، قل لي انا صاحب قهوة، هسه قهوتي عدلت. غيري وغيري وغيري، يعني تاجر بالسنك، تاجر بالسنك عنده رعاية، والفقير ما عنده رعاية، شنو فرقه؟ شنو احسن من عنده؟ تاجر عنده رعاية. ثلاث رواتب التاجر. زين السؤال، جسور هاي سواها والانفاق بكل مكان، زين العراقي من الايجار ابو بس اوقف ملاحظة، زين اذا شيلك ابو الايجار وين تنام؟ تنام على رصيف يا تنام على جسر، غير هيجي يا اسواقات. اعرف من منصور عالم يقول لك عند البنغال احسن من العراقي. البنغالي واللبناني والسوري. والله لبنان معذوره. هسه حال اساسا ما حرب، السوري ليش معذور؟ هسه جيت قبل دوم 3000 دولار اقامه، 3000 دولار، 30 ورقة اقامه، لا كلها تدفع. هسه انا اوديك على شكل واحد بالكاظميه مشغل سوري ومشغل بنغالي. اي بطريقة غير قانونية، طريقه اي طريقه غير قانونية. لعد مشينا بالسياحة. روح بلغ عليه، شيله، روح بلغ عليه.